المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم نهار جديد في فيديو جديد. جيتكم بهذا الفيديو نشارك معكم الحلوات العيد، كنتمنى تعجبكم ان شاء الله. المكونات بساط، بجوج بيضات ديال الكوك والسميده رقيقه. عندنا هنا خماره، عندنا خمارة حمراء وديال السكر، ديال خمارة ديال السكر vanillé، جوج بيضات، واحد دانون، كاس الزيت، كاس السنيده، واحد القشور ديال الليمون. نسمو لينا الحلوة ديالنا. واحد قريصه الملح باش تصحح الذوق، واحد الكاس تاع السنيده. نحرك المكونات ديالنا. تيذوب لينا السكر وعاد باش نديرو الزيت. ندير السكر vanillé، غنضيفو ليه واحد الياغورت عندنا ديال ال vanillé، نضيف الجبانيه ديال الكوك، نضيف واحد الخميره ديال 8 غرام، نضيف السميده رقيقه، واخا تشوفوها فوق خفيفة نخليها شوية راه غادي تجمع لينا بين ما ارتاحت غتجمع شوية، تولي متمسكة. الحلوة ديالنا بعد ما خلينا واحد شوية جمعات لينا. بسم الله، اش كيبان لكم؟ راه بلا ما ندير لها البيض لا والو، راه الحلوة ديالنا كتجي ساهله ماهله. هاد الساعة درنا الفران ديالنا يسخن شوية. المهم غادي نديرها كل شكلها نحطها في هاد الكاوكاو باش ما نوسخش. بسم الله. نبدا نبسطو فيها شويه. مازال غيزيد الحجم ديالها ملي غطيب. غنبقى معاها ان شاء الله. كما الحلوه ديالنا نديروها في الفران، كتجي بحال هذا الشكل، كتجي زوينه. درنا الحلوه ديالنا كطيب خوتي. الحلوه ديالنا الا خرجناها من الفران كتجي زوينه، كتخرجنا تبارك الله واحد الكميه تبارك الله لا باس بها وزوينه. حلوه العيد ديال الدراوش بسيطه بزاف، والمكونات ديالو قلالين بزاف، ماشي شي حاجه كثيره، ولكن كتخرج زوينه خطيره والله الا واعره. فنه تبارك الله. ايوا هنا يسالي الفيديو ديالنا. شكرا لكم على التعاليق ديالكم زوينه، وشكرا لكم ان شاء الله على الفيديو الجاي.